هدف من examen de passage chef chantier 2014. Donc التمرين عبارة عن الشكل التالي: une poutre de longueur 5 mètres chargée avec deux charges uniformément réparties. La première est de valeur 6 kN par mètre et la deuxième 4 kN par mètre, après une force concentrée 7 kN. Donc les cotations 3, 2. Donc la première question: calculer les réactions aux appuis. Donc أول حاجة كما نزيد اللي قبل نحسبو Q1 et Q2. Donc Q1 6 fois 3 donc 18 kN. مزيان. الثانية Q2 donc 4 fois العبار ديالها جوج donc 8 kN. مزيان. ابري معادلة ديال نيوتن. Donc la somme des forces verticales est égale à 0. Les forces verticales عندنا ما نساوش les appuis RA RB. Donc ce sont des appuis simples. Donc on a une seule réaction pour chaque appui, la réaction liée verticale perpendiculaire. Donc la somme des forces verticales est égale à 0. Donc RA كما قلنا ديما الإشارات تخدمو بالاصطلاح هذا. Donc plus RA plus RB. C'est possible ندير direct est égal donc les forces اللي جايين من تحت est égal les forces اللي من فوق. Donc Q1 est égal à Q1 plus F plus Q2. Donc RA plus RB تساوي شحال؟ donc Q1 18 plus 8 plus F 7 donc 33 كيلو نيوتن. من بعد troisième équation normalement سميتو la deuxième équation عندنا هنا la somme des moments par rapport à est égale à 0. donc les moments ديال les forces RA la force RA le moment ديالها 0 plus Q1 donc كذلك الاصطلاح ديال les moments عقارب الساعة أقصى عقارب الساعة. donc plus Q fois la moitié ديال 3 اللي هي 1 once plus F fois 3 plus Q2 fois 1 plus 3 هي 4 moins RB. donc المسافة ديال RB 5 est égal à 0 ومنهم نحسب 5 RB est égal donc RB تجي هنا تبقى تجي هنا donc Q1 18 fois 1 once plus Q2 la F 7 fois 3 plus Q2 8 fois 4 على حسب كم شحال donc 18 fois 1 once plus 7 مضروب في 3 plus 8 مضروب في 4 80 donc عندي 5 RB. donc RB est égal 80 مقسوم 5 donc 16. ونرجع للمعادلة الأولى نحسبو بها RA est égal 33 ناقص RB donc 33 ناقص 16 RA donc 17. بعد ندوزو deuxième question: calcul des équations. Tx et Mx les intervalles de la poutre. donc premier intervalle x varie entre 0 et 3. Tx est égal donc ناخدو شي مقطع هنا x هو هاد المسافة هادي مزيان. donc à gauche Tx est égal RA الاصطلاح كنا هضرنا عليه donc RA moins
هاد المستطيل هذا اللي لا شارج ديالو Q1 فوا إكس Q1 فوا إكس، دونك هاد المستطيل يتيغال RA 17 ناقص 6 إكس، هي المعادلة ديال تي إكس إم إكس ميم انترفال، دونك RA إكس موان Q1 x fois x au carré fois x sur 2 donc x au carré sur 2 إذن 17 x ناقص 6 مقسوم على جوج 3 دونك 3 x au carré. معادلة ديال المومون في هاد المجال الموالي هو 3 5 3 5 donc x varie entre 3 et 5 donc 3 5 tx est égal donc واحد لا سيكسيون هنا x اللي هو هذا هي المسافة كاملة، دونك نحسبوها دروات ار بي طالعة دونك نحسبوها ناقص ار بي بلوس Q2 فوا هاد لا ديستونس هادي اللي هي 5 موان اكس est égal donc ناقص ار بي ناقص 16 بلوس Q2 4 5 موان اكس دونك ناقص 16 زائد 20 ناقص 4 اكس تتمة ناقص 4 ناقص 4 اكس، هذه هي تي سميتو. من بعد ام اكس نحسبها نعيس ام اكس في نفس المجال، دونك عندنا ار بي فوا هاد المسافة هادي دونك 5 ناقص اكس موان Q2 5 ناقص اكس او كاري سور 2 دونك غنضربوها في 5 ناقص اكس مقسوم على جوج مزيان، دونك التبسيط ار بي 16 5 ناقص اكس Q2 مقسوم على جوج Q2 دونك 4 مقسوم على جوج هي جوج ناقص اكس وكاري دونك تيغال 30 اسمحلي 16 فوا 5 80 ناقص 16 اكس ناقص جوج عامل 25 بلس اكس وكاري ناقص 10 اكس، دونك نحسب 80 ناقص 16 اكس ناقص 50 موان 2 اكس وكاري بلس 20 اكس انتيغال دونك لي اكس وكاري موان 2 اكس وكاري اكس 20 اكس ناقص 16 اكس دونك بلس 4 اكس، والأعداد 80 ناقص اكس 80 ناقص 50 سمحلي دونك بلس 30. هذه هي المعادلة ديال المومون في هذا المجال هذا. ندوزو على الموالي تراساج دو ديغا، دونك عندنا المعادلات في لي زانترفال دونك 0.3 تي اكس 17 ناقص تي اكس، من بعد تي اكس في المجال 3 5 4 ناقص 4 اكس، دونك عندنا معادلة عبارة عن مستقيم دونك نحسبو جوج نقاط تي دو 0 تي دو 3 مزيان، دونك ديال صفر نعاودنا بصفر تعطينا 17 نعاودنا بثلاثة دونك 18 يعني ناقص واحد 17 ناقص 18 مزيان، من بعد ديال المجال الثاني تي دو 3 تي دو 5 دونك 3 نعاودنا بثلاثة 4 ناقص 12 ناقص 8 نعاودنا بخمسة 4 ناقص 20 ناقص 16 مزيان، دونك الفرق هنا هو هاد اف هادي ناقص واحد ننزل ب7 يعطينا
ناقص 8. دونك عندنا كلشي لي بوان ديال سميتو. دونك غنرسمو الدياغرام ديال تي. دونك النقطة الأولى 0.17، نفترضو 17 هي هادي على قيمة. دونك النقطة الأولى 0.17 هي هادي. النقطة الثانية 3-1، 3-1. دونك نفترضو -1 هي هادي، 3-1 المستقيم الأول. من بعد 3-8، من بعد 5-16 دوبل، 5-16. المستقيم الثاني وهذا نجمع عليها. دونك 3-8 النقطة هذه. النقطة هي هادي 3-8 و5-16. دونك بين هادي وهادي نجمع بيناتهم بعد لا لين هادي، ومن بعد هادي فيرتيكال هكا. دونك هذا هو الدياغرام. دونك هنا بوزيتيف، هنا نيجاتيف. هذا هو الدياغرام تي اكس. دونك ندوزو للمومون، دياغرام دي ام اكس. دونك المعادلات هما هادو. دونك اكس او كاري. دونك عندنا بارابول، نحسبو 2 بوان M2 0 M2 3. دونك صفر إلا عاودنا ب3، 17 فوا 3 ناقص 3 فوا 9 24 كيلو نيوتن فوا المتر. ومن بعد دونك نشوفو القمة نشوفو اكس امتى تنعدم تي اكس. دونك اكس 17 مقسوم 6 دونك 2.83. اكس تيغال 2,83 متر. دونك نحسبو ليه الصورة 2 دونك 17 فوا 2.83 ناقص 3 فوا 2.83 وكاري. دونك 24.08. دونك بيسكو 2.83 دونك ابارتيغ الانترفال 0.3. دونك نحسبو ليه الصورة ديالو. دونك الصورة ديال الماكس هي هادي كيلو نيوتن فوا المتر. من بعد دونك ندوزو للمعادلة الثانية، موان 2 اكس او كاري بلس 4 اكس بلس 30. دونك M2 3 M2 5 نعوضنا ب3 30 ناقص 2 فوا 9 بلس 4 مضروب في 3 12 دونك 24. نعمم عادي نعوضنا ب5 30 ناقص 2 فوا 25 زائد 4 فوا 5 هي 20 دونك 0. مزيان. دونك جوج النقط هما نشوفو المشتق متى تنعدم. دونك تي اكس متى تنعدم في اكس تيغال ا 4 ناقص 4 اكس تيغال 0. دونك اكس تيغال 4 سيغ 4. دونك واحد برا المجال. دونك مكنلاش نحسبو ليه القمة ديالو. دونك نجيو نرسمو لي دياغرام. دونك النقطة الأولى ولا الشجم الأول دونك 0 من هنا 3 24. دونك 24 تقريبا هنا. دونك 3 24 هادي هي النقطة. الشكل ديال الشجم انطلاقا من أ دونك يعطيني سالب. دونك يعطينا هاد الشكل هذا. وقلنا القمة ردو بها 2.83. دونك تقريبا هادي اكس تيغال 2,83. دونك والصورة ديالو 24.08 في تعب شوية. دونك نفترضو هي هادي. حاجة تقريبية.
النقطة الأولى ندوز على هادو يجي بحال هكا، هذا هو الشرجم الأول. ومن بعد الشرجم الآخر انطلاقا من 3.24 دونك نفس النقطة، هادي 24.08. مزيان. 3 النقطة الأولى في الشرجم الثاني 3.24 و5.0 دونك من هنا لهنا 5.0 دونك هاد الشرجم آخر هنايا هكا. دونك هذا هو الدياغرام ديال MX، كلشي لي فالور سون بوزيتيف. هذا هو الدياغرام MAX 24.08 و TMAX هنا دونك 17 مع ناقص 16 دونك 17 كيلو نيوتن.